Yo، السلام الله عليكم الدراري والدريات، تيم الدكال. بحال ديما جيناكم بواحد la vidéo ديال التسركيله في السوشيال ميديا، ولكن بالضبط اليوم غنشوفوا صوفيا طالوني اللي رجع ولا راجل، ما بقاش مثلي بهذا المصطلح. و التوبة راه باب التوبة راه مفتوح لاي واحد، اي واحد بغى يدخل التوبة راه الباب مفتوح دائما. وكنتمناو الاخوان اللي باقيين في هذا ال plan هذا يدخلوا حتى هما اليوتيوب ويديروا كما دار طالوني، ونشوفوا la فيديوهات كاملين ونشوفوا كيفاش ال plan. بلات الدراري، هذا الشيء راه ما بغاش يدخل ليا الراس. صوفيا طالوني رجع look الرجال، ال look زعما ال look مع افتتاح clinique ديالو الجديد. كيفاش هذا ال plan؟ ديك المرة قال لك ملي كان مثلي قال لك راه جرى على الطبيب، وهادي هادشي شي حاجة تما ماشي ساهل ليه. ولا يكون زعما طلقه علينا ديك الايامات ملي كان مثلي، يكون ها طلقه علينا وكيدخل الصرف وراكم عارفين. ولكن قبل ما نبداو الدراري بغيتكم تهبطوا لتحت ديروا واحد j'aime، واحد commentaire، شي abonné حتى هي، راكم عارفين حنا محتاجينكم في هاد اللحظات هادي. la chaîne باقا صغيرة بزاف. بالبكاء والدموع نوفل موسى الملقب سابقا بصوفيا طالوني يعلن توبته لله والرجوع الى اصله. مزيان. نوفل في الله تبارك الله عليه. ومشى عند النيبه، شو النيبه تا هو فرحان وتخشع وداك الشيء تجمع فيه كلشي خشوع. مسكين شبع الدموع، ولكن على سلامته راه رجع للتوبه. راه هادشي راه شي حاجة زوينة باش تكون في واحد الواد وترجع للتوبة ديال سيدي ربي. راه الله يعطيه شي صحيحه. بكلمة مؤثرة الملقب بصوفيا طالوني يعلن توبته، وما رأيكم؟ شوفوا شنو. سماحة من با عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، الطبيب اللي معايا، الطبيب اللي دار لي العملية، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل. تم. باش تعرفوا داك الشيء راه ها اللي بغى داك الشيء في راسو كيديرو. شوفوا يديروا دابا كيفاش كيدوي. عزيز، كلشي الناس اللي تنعرف قريبين. يديه دابا مرجلين هادي، ما بقاش ديك التعواج وداك التخربيق. شوف يدو كي دايرين دابا كيفاش كيدوي. ليا، طلبت منهم المسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه شوف اللي يديه. بالنسبة لي انا نخلق نغير خلق الله، والدراري الصغار كيتفرجوا فيا. دابا حيت يكون باقي كون فيه داك الشيء فطري، يعني داك الشيء تزاد داك الشيء مثليه، راه ما غاديش يديه غيبقاو ديما يتعوجوا هادي بحال الدريه، ما راكم عارفين هو راه كيهضر عادي. وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو. هاد المغربيات كيحطوني الناس، كيبقاو يعايروا بينا بلادنا. شحال من مرة كندخل الفيسبوك تنلقى الناس برانيين دول ما نحسبهمش تيقولوا انتم عندكم طالوني، يعني وليت انايا. هادي كاينه ديال بصح. واحد النهار يتمنى قال واحد خونا في الله هو من ماشي مغربي، وقال لي نتوما راه عندكم طالوني، طالعين في التيك توك بحال هكا live. هو طلع عند بحال قلتي هو طالع وطالع عندهم واحد من عندهم مثلي، وانا كنموت بالضحك بديك الاشارات اللي كيدير ديال اليدين. داكشي علاش قلت لكم شوفوا اليدين ديال طالو ديال نوفل كي دايرين دابا، ما بقاوش كيتعوجوا، ما بقاش كي هذا. وقالت انت راه عندكم طالوني صافي، وانا فهمتي بحال تنغزت شوية، ولكن عادي جدا داكشي داز. شوف. اخويا راه شوف تبارك الاناقة. اوه، نوفل موسى يعلن عن موعد زواجه. ما يمكنش، لا انت ما تسطينيش. تيتيز لوي فيتون. كنمشيو لبلادنا. اجل شريفه، هادشي اللي كاين، وهاكي وهاكي. قال لك باغي يتزوج، كيفاش هاد ال plan؟ يلا رجع من المثلية وبغى يتزوج. دابا اللي طاح لي اللي في بالي والشيطان راه هو هذا، دابا ديك العيالات اللي كان كيحسن ليهم وكيقد ليهم وكيدير لهم ال gommage وما عرفتي داكشي كامل، كيفاش زعما بلانكا السينوفل؟ ما هادشي ما بغاش يدخل ليا راسي انا. يا لالا، هادشي اللي كاين، ولا شديتك في يديا انا بغيت نعيط الشيء الاخر. بلاتي، هذا اللي شاد التليفون، سمعوا صوتو الدراري كي داير. هذا اللي شاد التليفون، بلاتي بلاتي بلاتي. نعيط الشيء الاخر. هادشي اللي كاين، ولا شديتك في يديا انا بغيت نعيط الشيء الاخر. دابا نوفل ملي غيتزوج وغيتناقر مع مرته، شنو غتقول ليه؟ تقول ليه اسكت هذاك راه البارح كنتي يا الدراري ضاحكين، والله تا ضاحكين. برافو نوفل ملي رجعتي للطريق، هادشي اللي بغينا، هذا هو الرباح. وزعما هذا 2025 غالا يدير شي تاول ديال الخير، دخل بشي بلانات. باش كيعجبك هاد ال plan، كلشي فرحان، كلشي فهمتي، كلشي هو هذاك، فرحو. طالوني ما بقاش، واخا ما بقاش خاصنا نقول هاد الكلمة ديال صوفيا طالوني، بقاو دابا نقولها نوفل. او مزيان مزيان. تخيلوا معايا هادشي، ما كنشرب، ما كنكمي، ما كنشيش، ما كنفح، ما كنحشش، وشوف شنو جاني. تخيلوا انا كنت كنضرب غير شي كاس sec، كيفاش غادي نبان؟ اش غادي ندير؟ كونوا على يقين غنتعرى عليكم. الحمد لله انا ما فيش هاد البليات، بحق الله. ملي كان قبل ما يولي كي كنتي وكي وليتي، قال لك وكان كيشرب وهادي، علم الله شنو غادي يعاد، غيعري غيحيد داكشي كامل وغيبان. بيزا انا تفكرت هذاك الصميمر الطويل ولا القيوق اللي عنده ديك جوج صغيبات هكذا كيبقى، قلت على نشوف واش تنجح ليا، بالي نجحات. المهم شوفوا البنات، نشروا داك الفيديو في قصو العديان كلما. دابا شنو كتب في هاد الشيء هنايا؟ صوفيا واقيلا ولا شي هادشي؟ دابا باش غيحيد هاد ال tatouage هادي؟ ولا كاين اللي هما اللعيبات باش كيحيدو هاد الشيء الدراري. وعلى سلامتك اخويا، هادشي اللي علينا نقولو لك، على سلامتك، وعندك راه ترجع عاوتاني، عندك كنتمناو الاخرين. انا كنقول كيفاش شتا اليوم صبات مع توبة نوفل. سخط الوالدين. كل كان كنقول كيفاش شتا صبات مع توبة نوفل، زعما نوفل دخل الاسلام هو تيجي الشتا. الله يعطيه صبات يعني. الله يهديه ما خلق وصافي. امين اخي ديالنا. قال لك اسيدي ملي صوفيا رجعات نوفل، اي حاجة مستحيل، اي حاجة مستحيلة ممكن تبدل. فيقوني يمكن انا كنحلم، وراه ما تعرف شنو. انا راه الفيديو ملي صيفطوا لي واحد الدري قال لي شوف، انا راه ما تيقش واش هو، دابا لي شي واحد اخر كيقلدو ورجع. ما قلت له واش صوفيا طالوني هذيك اللي في تركيا، قال لي راه هو صاحبي. هذا هو سيدهم، هذا هو سيدهم. دايرين بيه ها هما، ها هما خاصو دابا شنو غادير دابا مع ديك الدريات والعيالات اللي كان كيتكونيكطا معاهم وهادي؟ كيفاش بلانو دابا هذا؟ ما هادشي خربقني انا، هادشي والله ما فهمت كيفاش ال plan. دوك اللي كتكونيكطا معاهم بحال الدريات وكينعس معاهم. يا ربي السلامة. حبي هذاك عوجني في عايرني في اليوتيوب، اليوم غادي نديرو عليه فيديو في اليوتيوب وغنديرو live في الليل. انا اللي طلبتي عندي راه ما نقدرش نقول لك لا. لا مش نقدرش نقول لك لا، عوجني في خالد جبدني غتاخذ لي حياتي. انا كتخليني في المشاكل ديالك، يا ربي تسمح لي، انا معاك اللي بغيت. سمعا وطاعة ألنا. لا اسمح لي، انت وسختي لي السمعة ديالي. عرفتي شنو هي انني مزوجة بواحد مثلي؟ وعلاش هي براسها مزوجه بملكه ديك ايه وعادي عايشه الحياه؟ لا، هما دايرين غالب وحنا ديالنا حقيقي. شتيهم هادو كاملين دابا. ما عمري غنتبدل، ومن هنا الاحسن. الله يكمل عليك. ما عمركم تسمعوا مني حاجة خايبه، ما عمركم تشوفوا مني حاجة. بالعكس، هما كيظلموا. شفت لكم الدراري، راه الحركات ديالهم ما بقاوش ديال صوفيا، صافي رجع شي حاجة اخرى. باش تعرفوا داكشي راه fake، راه ماشي بصح هادشي. انا 90 95.2 هادشي ماشي بصح، ماشي بصح. زعما هادشي، هاداك الشيء اللي كان كيدير داك الشيء بحال قلت تلقى علينا. خويا الله يسر لك هادشي اللي بغينا. لا، صافي. الدراري، الا كنت كتفرج حتى لهاد الدقيقة بالضبط، حتى لهاد الدقيقة هادي، ما تنساش تهبط لتحت دير واحد ال commentaire، واحد ال abonné، واحد j'aime، وفرقعها ودعي مع الاخرين اللي باقيين مثليين يرجعوا لطريقه الله ودخلوا باب التوبه، راه ديما محلولة في وجه الانسان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.